بونجور تو الموند. نكملو الجزء الثاني من درس تاع لا غرامير. درنا ان بو دو غوتا، تاخرنا شوي لانه عاودنا تسجيل هذا الدرس لاسباب تقنيه. عاودنا تسجيل هذا الدرس وبالتالي سيكون متاخر هذا الدرس. المهم راح نكملو في لا غرامير. كنا في الفيديو الاول درنا عرفنا وش هي لا phrase simple لا phrase complexe. comment créer une phrase complexe. عندنا ثلاث طرق. قلنا juxtaposition بلي signes de ponctuation، عندنا coordination، عندنا les conjonctions de coordination et les adverbes de liaison، وعندنا الاخر اللي هي la subordination. نذكروا مع بعض وش هي la subordination. Alors, la subordination, c'est relier deux propositions. La première, c'est une principale ou la deuxième, c'est une subordonnée. La principale et la subordonnée. قلنا كان واحد الكلمة الصغيرة واش دير؟ elle introduit la subordonnée، يعني تكون في بداية la subordonnée، لازم تكون في بداية la subordonnée، وفي نفس الوقت واش دير؟ تربط لي بين elle introduit et en même temps elle relie entre la subordonnée et la principale. Alors relie هذه نسميوها 1 2 هذه 1 introduit 2 relie 1 et 2. وما معناها؟ معناها بلي هذه الكلمة elle introduit 2 la subordonnée et elle relie la subordonnée et la principale. هذه هي la subordination، طريقة la subordination. درك هذه الكلمة اللي تكون هنا هي اللي تحدد لي النوع تاع لا سوبوردوني، لانه elle introduit يعني تكون قبلها هي تحدد ما وراءها. درك كيكون عندي هنا عندي ثلاث حالات، عندي هي زوج حالات. عندي soit une conjonction de subordination، عندنا يا إما une conjonction de subordination، يا إما une locution conjonctive، conjonction de subordination، locution conjonctive. الفرق بيناتهم باللي هذه تكون مركبة، هذه تكون صغيرة. مثلا هذه عندنا ك، مفهوم؟ عندنا مثلا في لا لوكوسيون parce que exemple parce que هذه هي. وعندنا شيء ثالث اللي يقدر في هذه الحالتين كي تكون عندي هذه كي تكون لا subordonnée la proposition subordonnée elle est introduite par une conjonction de subordination ou une locution conjonctive de subordination. في هذه الحالة نسميوها la proposition subordonnée conjonctive، نسميوها la conjonctive. maintenant الحالة الثالثة كي تكون عندي في بلاصة هاد الزوج يكون عندي un pronom relatif. كي يكون عندي un pronom relatif
هنا نسميوها لا بروبوزيسيون سوبوردوني ريلاتيف، وهذا هو الدرس تاعنا تاع اليوم. الو لا بروبوزيسيون سوبوردوني ريلاتيف على سميناها هكا لانه قلنا باللي هي عمليه انشاء جمله مركبه بطريقه سوبورديناسيون. الان الاداه الرابطه بين لا برينسيبال الجمله الاول خلينا قلنا بلي اون بروبوزيسيون هي سي بريسك اون فراز، هي شيء نقدر نقولوا شبه جملة، هي ماهيش جملة بحد ذاتها ولكن جزء من الجملة. الو تربط بين لا برينسيبال ولا سوبوردوني، هذه الكلمة اللي تربط بيناتهم اللي هي نسميوها كي تكون عندي كونجونكسيون ولا لوكيسيون كونجونكتيف نقولوا سوبوردوني بروبوزيسيون سوبوردوني كونجونكتيف. كي تكون عندي ان برونون ريلاتيف نسميوها بروبوزيسيون سوبوردوني ريلاتيف. هذا هو الدرس تاعنا تاع اليوم. دركا راح نشوفوا لا سوبوردوني ريلاتيف هذه، نشوفوا معلومات حولها. لاحظوا في الورقه تاع الدرس اللي حطيتها لكم، واش تشوفوا واش تلاحظوا باللي كانوا كلمات كانوا الجمله هذوك اللي مسطرين كتبنا واش كتبنا les propositions soulignées sont des propositions subordonnées relatives. Ils sont introduites par des pronoms relatifs. Les pronoms relatifs هما اللي كانوا في البدايه. عندنا نورمال يكونوا مأطرين وراكم تلقاهم مسطرين بسطرين يعني مكررين. عندنا كي، عندنا دون، عندنا او، عندنا كو، وعندنا اوكيل. حنا نركزوا على هذه الاساسيه. المهم اول نقطه نعرفوها واللي هي تذكير بمكتسبات قبليه شفتوها في السنه الاولى متوسط والسنه الثالثه متوسط. اخي قرينا لا بروبوزيسيون سوبوردوني ريلاتيف، قلنا سي كوا لا بروبوزيسيون سوبوردوني ريلاتيف، ولا باختصار باش ما نطولوش نقولوا بي اس ار فقط. هذه كومون كود اونتر نو نقولوا بي اس ار. لا بي اس ار سي كوا؟ قلنا سي اون اكسبانسيون دو نون نفسها كيما الادجيكتيف كاليفيكاتيف وكيما لو كومبليمون دو نون. قلنا سو سون دي كوا دي اكسبانسيون دو نون يكملوا الكلمات فقط. هذا المعلومة الأولى اللي كنا عرفناها من قبل. المعلومة الثانية اللي هي عرفناها الآن بلي لا بروبوزيسيون سوبوردوني ريلاتيف علاش سموها ريلاتيف؟ خاطرش اللي انترودويت باغ ان برونون ريلاتيف. هذا هو الهدف كامل على درت لكم الدرس تاع لاغي تكنيك، هذاك التوقف التقني اللي درنا الفيديو الاول. لي بروبوزيسيون سوبورديناسيون جوكست هذوك لازم تعرفوهم باش تقدر تفهم اصل هذا الدرس. علاه منين جابوا بروبوزيسيون سوبوردوني ريلاتيف، علاه سماو هذا الاسم، باش نعرفوا هذاك لانه باش يكون في علمكم بلي لا سوبورديناسيون هي المهمه واللي راح نركزوا عليها هذا العام. الدروس تاعنا كامل روحوا شوفوا، نقراو لا كوز، لا كونسيكونس، لو بوت، لوبوزيسيون، لا كونديسيون، بوتيتر جي اوبليي. هذو كامل كي تجيو عنوان درس تلقاو لا بروبوزيسيون سوبوردوني ويكمل لك دو كوز دو كونسيكونس. فهمتوا؟ تسمى هذه هي المهمه، وهي انواع. وراح نحاول ان شاء الله نزيد نحط لكم وثائق على لاباج فيسبوك، وثائق اخرى من مصادر وكتب اخرى على لي بروبوزيسيون هذو كامل باش تفهموهم مليح قبل ما تدخلوا الدروس الجزئيه اللي هما المقرره عليكم. لازم تثقفوا، لانه الانسان اللي ما يثقفش ما يقدرش يقرا. المعلومه الاولى هذه. المعلومه الثانيه لي برونون ريلاتيف. نتوما لي برونون ريلاتيف اللي مقررين عليكم هما هذو الربعه: كي، كو، دون، او. هذو الربعه هما اللي مقررين عليكم في المنهاج تاع السنه. كي داروا قال لك يجب التركيز على هذا الربعه فقط، ولكن احنا لاجل الفائده ولانه ما نعرفوش حنا اللي راح يدير السوجي تاع البي ام اسكو يعتمد هذا فقط ولا لا. قادر يقول لك ريليف اون بروبوزيسيون سوبوردوني ريلاتيف، يقول لك خرج لي ريلاتيف ويمد لك وحده ما فيهاش هاد الربعه وانت تكون ما تعرفهاش. الوغ لهذا لازم نتعرفوا عليهم. نتعرفوا على انواع اخرين من لي من لي برونون ريلاتيف، واللي هما المثال الاخير اوكيل. هذو اوكيل كيما اوكيل هذو اللي راح نقراهم الان باش معلومه راه تلقاوها في اللغتين كاينه، اللي هي هذو il accorde en genre et en nombre avec l'antécédent.
واش هو لونتيسيدون؟ قرأتو في السنة الأولى وفي السنة الثالثة. لونتيسيدون هو الاسم اللي يسبق لادجيكتيف، واللي يسبق لو كومبليمون دو نون، واللي يسبق لا بي اس ا، يعني اللي يرجعوا عليه. حنا هنا كيما في لا بي اس ا نقولوا لونتيسيدون لو نون que le pronom relatif remplace. خاطش le pronom relatif يطابق في اللغة العربية الاسم الموصول. أخي الاسم الموصول الاسم اللي قبله، يا أخي نقولوا الإنسان الذي على من يعود على الإنسان. حتى كي كو دون وهذو يرجعوا على اسم، هذاك الاسم يرجعوا عليه نسميه في الفرنسي لونتيسيدون. خلاص il s'accorde هذو كي كو دون وهذو ils ne s'accordent pas باسكو هما ما يتغيروش، ils sont invariables ما يتغيروش. بصح كانوا اللي يتغيروا اللي هما اوكال الاكال راح نتعرفوا عليهم. هذو اللي يتغيروا il s'accorde، يعني اذا كان مؤنث الاسم لونتيسيدون مؤنث حتى هم يكونوا، حتى هذاك لو برونون يكون مؤنث، اذا كان جمع يكون جمع الى اخره. نتعرفوا عليهم اللي هما عندنا lequel laquelle lesquels et هذا هو في الكلمة. هذا masculin singulier féminin singulier, masculin pluriel masculin féminin pluriel. هذول لازم تعرفوهم lequel laquelle lesquels lesquels. مرة أخرى اللي هما إذا هذا هو الدرس تاعنا لا بروبوزيسيون سوبوردوني غولاتيف. نمد لكم معلومة على لا بروبوزيسيون سوبوردوني غولاتيف. هذه المعلومة ماهيش مقررة عليكم، ولكن معلومة تحتاجوها، ربما تجيكم كسؤال ولكن مستبعدة لأن ليست مقررة، ولكن تحتاجوها أكثر في الثانوي، لأنه كما تعرفوا في الفرنسي في الليسي سقسيو اللي عنده لي فخير ولا دي سور كبار عليه، يسقسي بلي لو فرونسي في الليسي وما فيش القواعد، ديروا غير لوغال الشفوي والمكتوب والتعبير الكتابي، هذا ما ديروا. القواعد راهم يعتبرون كمكتسبات قبلية، وكانوا بعض الأساتذة يديروهم يعني بشكل لا يصدق في الامتحانات يجيو، ولكن يقولك مكتسبات قريتهم في المتوسط. وهذه بالذات لا بروبوزيسيون سوبوردوني غولاتيف في الليسي تمهم واحد الحاجه فيها واللي ما يمدوها لكمش في السيام، جو سي با بوركوا، مي حنا لازم نطرقوا ليها باش تحتاجوها من بعد للافاده فقط. هذه المعلومه لا بروبوزيسيون سوبوردوني غولاتيف راهي نوعين. النوعين هذو نسميوهم proposition subordonnée relative déterminative et explicative. ما معناها ديترميناتيف اكسبليكاتيف؟ ديترميناتيف معناتها كون تالي اوبليغاتوار. هاد لا بروبوزيسيون كي تكون اوبليغاتوار معناتها كي تكون الزاميه، كي نحيها من الجمله، كي نحيها خي قلنا بلي لا فراز كومبلكس كي نحيو لها سوبوردوني ونخليو برينسيبال يكون المعنى نفسه. هناك حالتين، كانت حاله كي نحيوها يتغير المعنى، يولي المعنى ناقص. هنايا لا بروبوزيسيون سوبوردوني ريلاتيف تاعنا راهي ديترميناتيف، معناتها لازم تكون ديترميناتيف، معناتها اوبليغاتوار، معناتها لازم تكون. والاكسبليكاتيف معناتها peut être supprimé. كي تكون اكسبليكاتيف معناتها للشرح فقط، معناتها تقدر نمسحوها.
هذه المعلومة. الآن نفوتوا لا براتيك، نفوتوا للتطبيق، نطبقوا بأحد التمارين من الكتاب المدرسي، تمرين فقط والباقي دائما كالعادة تلقاو الحل تاعهم. راح نحط لكم من بعد ملف في كامل الدروس وكامل حلول التمارين تاع هذه الوحدة إن شاء الله. راح نحاول نحطهم في هذه الأيام قبل ما تبداو نتوما الدروس باش تعتمدوا عليهم في دروسكم. قال لك استخرج لي لا بروبوزيسيون سوبوردوني و لونتيسيدون. ياسمينة كي سومبلي، واش لقيت كي واش هو، واش قلنا كي سي ان برونون غيلاتيف، واش قبلو كان قبلو اسم اللي هو ياسمين كيف نسميوه لونتيسيدون، وكي نسميوه بروبوزيسيون نسميوه برونون غيلاتيف، واللي تجي بعد كي نسميوها بروبوزيسيون سوبوردوني غيلاتيف. لازم تكون فيها فعل واحد، يعني كاين نلقى الجمله تاعي خلصت لا بروبوزيسيون، خلصت نحبس ما نكملش حتى اخر الجمله. كيما هنا ياسمين كي سومبلي سوسيوز، نحبس على لانه بعدا يجي كومونسا ان اوتر فيرب معناتها سي اون اوتر فراز، ماهيش هذه هي. حنا تهمنا الاولى كي سومبلي سوسيوز. اخي قلت لكم سي اون اكسبانسيون دو نون، معناتها راهي توصف لي وتحدد لي خصائص هذاك لونتيسيدون. الثانيه مثلا نشوفوا لا الثالثه Mes parents faisaient découvrir à leurs petits-enfants la corniche de Gigi dont il était fier. Donc, من واه راهم fiers من leurs enfants؟ لا من la corniche de Gigi. Alors la corniche de Gigi هي اللي يعود عليها dont. Ou dont c'est un pronom relatif. Dont il était fier, c'est la proposition subordonnée relative. الباقي سهل. عندنا مثلا شوفوا E, l'agence de voyage à laquelle les touristes se sont adressés est célèbre. À laquelle أيضا هو c'est un pronom relatif. à laquelle ou auquel لا à lesquels هذو كامل. نشوفوا مثال من التمرين الثاني اللي هو تمرين مهم. قال لك تكمل انت من عندك البرونون غيلاتيف. C'est bon, la leçon est terminée. J'espère que vous avez bien compris. الحلول التمارين راح تلقاهم موجودين. Et au revoir dans la prochaine leçon.